أنا لا بقلد لا الشامي ولا جاستن، هذا ستايلي. إيه مشوا معي لخبركن. الشامي عم يقلد جاستن بيبر؟ يا ويلي على هالسمعة. في ناس على ال social media حاسين انه الشامي نسخة طبق الأصل عن جاستن بيبر، إيه بس لا، مو بالفطرة، وإنما الشامي ماشي على نفس خطى جاستن وعم يقلده بالحركات وبال style، حتى بالترويج لنفسه. بيلبس مثله وبيقابل فانزاته بنفس الطريقة. بغض النظر انه فانزات الشامي يمكن يزعلوا مني شوي، إيه بس هني بذات نفسهم عم يحكوا نفس الشي. الشمس ما بتتغطى بالغربال. الشامي عنده 6 مليون متابع على انستغرام، بينما جاستن عنده 293 مليون متابع. يعني جاستن قد الشامي على 20 مرة، لا لا لا، أي 20، 30، 40، 50 مرة. هلا ما حدا بينكر إنه الشامي موهوب وذكي باختيار الأغاني، الزلمة مطرب الجيل الحالي حرفياً، بس ما مضطر يقلد لا جاستن ولا غيره. ليش لحتى نضل نقلد الغرب بالشاردة والواردة؟ الشامي مهما حاول بضل شامي وابن الميدان كمان. ولا انتو شو رأيكم؟